السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. انا النهاردة جاية معاكم في فيديو مشتريات. هي مشتريات بسيطة جدا، يعني كانت ناقصاني. طبعا لسه بدري على اول الشهر ومشتريات الشهر يعني. فانا كانت الحاجات دي ناقصاني، فانا نزلت جبتها كده. تعالوا نشوف انا جبت ايه. انا جبت 2 كيلو رز المطبخ. على فكرة يا بنات، الرز ده حلو، يعني انا مش اول مرة استعمله. جميل يعني، وحبيته صحيحة كده. مش عارفة ظاهرة في الكاميرا ولا لأ. وسعره مناسب، سعره 12 جنيه. ماشي. وجبت كيس لسان عصفور حوا. انا مش فاكرة سعرها كام بالظبط يعني، بس يعني هي تقريبا ب4 جنيه او 5 جنيه، مش فاكرة بالظبط. وجبت مكرونة قلم الملكة. ده كان ب9.5 كيلو. وجبت ورق عنب. انا نفسي في ورق العنب وما عنديش منه في الفريزر يعني، فجبت كيسين ورق عنب كده. هما ربع كيلو يعني. الكيس كان عامل 6.5. تمام. يعني دول ب13 جنيه. انا هنا جبت جبنة موتزاريلا. أهو. انا اول مرة اجيب باندا دي، يعني اول مرة اجيبها. بس في ناس كتير قالت عليها حلوة وجربتها يعني. ف... فاشتريتها يعني. هو اللي حصل ان انا وبشتري بفتح التلاجة، يعني لقيت باندا 600 جرام. بسأل الراجل على التلاجة، قال لي 38. قلت كويس، فقلت اخده. فانا وطالعه وبحاسب، وبعد ما حسبت ببص في الفاتوره لقيته عامل 59 جنيه، يعني 60 الا جنيه. فطبعا قلت لا، كتير خالص. فانا كنت شايفه العرض ده كان عباره عن 2 كيلو. عاملين 113 جنيه و95 قرش، يعني 114 جنيه. فقلت اشتريه. حسبته بسرعه لقيته ده اوفر، فقلت اجيب ده، وهيقعد معايا كتير يعني. 2 كيلو طبعا كميه تقعد معايا كتير. وجبت هنا حاجات كده من العطاره يعني. جبت ب5 جنيه فنكوش، ربع كيلو يعني. وجبت ربع كيلو ذرة فشار. ده كان عامل 6 جنيه. كنت محتاجة كزبرة، جبت ب5 جنيه كزبرة برضو. طبعا حمص الشام حلو جدا في الشتاء. انا مش هعمله، يعني مش هعمله حمص الشام والحلبسة ده، لا انا هعمله يعني فتة حمص الشام. احنا بنحبها كده، بنحب ناكلها بنعملها فتة وبنحب ناكلها، بتبقى جميلة. انا جبت ربع كيلو. ده كان عامل 6 جنيه. وجبت 5 جنيه فلفل اسود. انا عندي بس ايه، فقلت ده يعني رخيص ب5 جنيه واشيلهم. مش هيخسروا معايا. انا جبت شوية مشروبات. جبت كركديه. جبت دول ب5 جنيه. حلو يعني هو المشروبات بشكل عام في الشتاء حلوة طبعا. فجبت ب5 جنيه. وب5 جنيه جنزبيل. 5 جنيه ايسون، طبعا 5 5 5 ايسون. وجبت ربع كيلو حلبة، يعني كان عامل حلبة حصدي. كان عامل حوالي 6 جنيه تقريبا يعني. وجبت هنا، بس الكيس اتفتح يعني، كيس قرفة. جبت برضو ب5 جنيه. انا بحب القرفة باللبن، وبحب الجنزبيل باللبن برضو، بيبقى جميل. دي طبعا عشان الشتا بقى والجو ده بيحب الحاجات المشروبات السخنة. انا كده يعني خلصت المشتريات بتاعتي، و اتمنى يا رب تكونوا استفدتوا منها حاجة ان شاء الله. واشوفكم في فيديو تاني، وما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك في القناة. يلا اشوفكم في فيديوهات تانية. يلا مع السلامة.